آخر وصية لسيدنا النبي عليه الصلاة والسلام غزة. بجيب سيدنا أسامة ابن زيد بيقول له: يا أسامة، ائتي أرض البلقاء، الأردن، أرض خير، هذه أرض طيب، أرض بركة، بلاد الشام كلها بالعموم. طيب يا رسول الله، رقم 2 قال: وأتي أرض الداروم. شو الداروم؟ أرض دير البلح في غزة. يعني النبي عليه الصلاة والسلام آخر وصية له غزة. نعم. سيدنا علي بيسأل: حدثنا عن آخر الزمان، شو نسوي يا رسول الله؟ قال له: تكون نبوة ورحمة، ثم خلافة ورحمة، ثم ملك ورحمة، ثم ملك يتكادمون عليه تكادم الحمر. طيب شو نسوي يا رسول الله؟ طيب مشهد عجيب، يعني تصير الناس مشان الكرسي تمزع بعض، تكادم الحمر. تخيل حمر كيف بتتصارع من أجل الكرسي، كذلك يكون البشر. طب شو نسوي يا رسول الله؟